قبل قليل لاعب سابق لفريق الوداد الرياضي ليفواري باكاري كوني، ايفواري اللي عنده جنسيه بوركينابيه. تكلم لنا على بزاف ديال الحوايج. غنرجعوا عند عادل باش تكلمنا على الوداد. واش كاين شي اخبار على اناجم؟ واش كاين شي اخبار على التشكيله اللي يقدر يبدا بها اليوم عموته؟ عادل. وي خويا، يمكن نهضروا على لي بوين فور ديال الوداد باكاري. كومون tu vois الوداد لي بوين فور du Wydad Casablanca? Je pense que défensivement ils sont costauds. Défensivement ils sont costauds et avec l'arrivée de Ben Sharki et le milieu gauche, comment il s'appelle, Haddad, il y a beaucoup de vitesse et de centre. Et ils sont dangereux, je pense qu'ils sont dangereux sur tous les points. Mais le plus important c'est que défensivement ils sont solides. C'est ça le plus important. Ounajem, le chouchou des Wydadais, comment tu le vois? Ouais, c'est un très très bon joueur. Tu vois, ce genre de joueur-là, ça amène beaucoup d'occasions devant le but et c'est recherché par tout le monde. Donc voilà, c'est bien pour le Wydad. Même, on parle de Nakash Saïdi, avec Walid Kati, il a beaucoup changé, il a beaucoup progressé. Ouais, il a beaucoup mûri, il a beaucoup progressé. Nous, on a joué avec lui. Moi, j'ai joué avec lui quand j'étais au Wydad et je pense qu'il a beaucoup progressé. Il perd moins de ballons, il est plus efficace et il est plus dangereux devant le but. Donc c'est ça le plus important. يمكن بكاري كوري كيشوف ان القوه ديال الوداد في الدفاع ديالو سوليد، وعنده لاعبين اللي صراع كيديروا لا ديفيرونس. بن شرقي، حداد، ونجم. هضرت على ونجم، ونجم لاعب اللي غيكون يمكن اليوم او غدا في الماتش يلعب 15 20 دقيقه كبدايه ليه على حسب المجريات ديال المقابله. كنظن الى الوداد كانت رابحه والامور غاده فغادي يخليوه حتى الماتش الاخر يمكن يربح 3 ولا 4 ديال الحصص اخرى، لانه بدا كيلعب معاهم بالبالون. البارح داروا ليه حصه تدريبيه خاصه ليه خصوصا بالكره، وداروا ليه واحد التمارين خاصه على كيف كنقولوا تثبيت ديال القدمين. بحال دابا يكون يجري ويوقف ويحبس ويعاود يرجع باش كيشوفوا القابليه ديالو انه الحمد لله ما يكونش عنده شي ردود، مع العلم انه كيف كيقولوا الاطباء كلينيكيين طبيا فهو عارف باش يلعب. ولكن كتبقى الدكتور علاء مع المدرب حسين عموته مع كومون يلفوا لي شوز. كنظن من التشكيله باينه، ما يمكنش نهضروا على تشكيله مغاير على التشكيله اللي فازت بكاس افريقيا، لان عموته واحد المدرب اللي يشونج با ليكيب، اون شونج با اون ايكيب كي كان. مع العلم انه هو في الاصل متاكد بان الفريق ديالو راه باين وواضح. الان اللي زوين هو انه ربح واحد جوج ولا ثلاثه اللاعبين، ربح كومارا، ربح تيغزوي، وربح اولاد الهجوج اللي حتى هو راجع. هادو لاعبين اللي ربحهم. كذلك هاشمي اللي ربحو يقدر يلعب في اليسار. الهاشمي وي سي اللي يقدر يلعب في اليسار. فابار سا فما يمكنش نخرجوا على تشكيله اللي باينه والاسلوب اللي باين. 4-3-3 ما نقولوش 4-2 3-1 4-3-3 بدرجه كبيره. السعيدي والنقاش فكنظن هما القلب ديال فريق الوداد البيضاوي. كنظن رابح غيكون واش غيرجع عطوشي لبلاصتو. كنظن الاقرب هو ان عطوشي يرجع لبلاصتو، وكومارا كتبقى بيناتهم 50-50 بالنسبه لعموته. وليد، بن شرقي، الحداد، تيغزوي ولا اولاد. كنظن الفرقه باينه واضحه وضوح الشمس في نهار جميل. يمكن نصير هذاك راكم عارفينه ما كيتوعدش ما كيجلس ما والو، كاين موجود هذاك. وليسر واش غيبدا بهاشمي ولا غيبدا بقدارين؟ على حساب الماتشات الاخرين تيبان الهاشمي هو الاقرب. هاشمي اللي خدا، مي عاوتاني فاش كنرجعوا لهاد المقابلات الكبيره وهذا فكتكون عندها قراءه اخرى. لا عديل لان لاحظتي هو عموته المقابلات الاخيره ديال البطوله ولا كانت مأجله كلها اعتمد على الهاشمي، لان ديك الساعه كان كيبين منا كيوجدوا لهذا الموندياليتو. يمكن هاشمي عنده ليكسبيريونس لان دابا في هاد لي كوب دي موند دي كلوب هو سيرتو لاعب هو واحد مع الرجاء. اذا الاجواء هو موافقه، كنظن ان ليكسبيريونس غتكون غتنفع. هو اللاعب المغربي الوحيد اللي لعب هو خضروف
خضروف مع المغرب تطوان. Gadarin, le petit Gadarin, tu le connais bien? Je ne connais pas personnellement, mais j'ai vu ses matchs, c'est un très très bon joueur. Je pense qu'il a beaucoup de qualité. Et avec son pied gauche, il arrive à faire beaucoup de choses. C'est très très bien. C'est un bon joueur, très très bon joueur. Il faut lui donner la confiance. Bien sûr. Donc, je pense qu'ils lui ont quand même donné la confiance. Quand même, s'il a joué une finale de Champions League, c'est qu'il y a quand même une confiance. Je pense qu'il faut plus lui donner encore de la confiance pour qu'il puisse mieux s'affirmer. Ouais. Rabah, il a eu beaucoup de critiques avant les matchs, mais on a vu le grand Rabah, quart finale, demi-finale, avec une blessure à la finale, mais c'est toujours Harifi qui se dit. Tu sais quoi qu'on dise, Rabah, ça reste le papa de l'équipe. Le papa. Quand je t'ai dit le papa, c'est-à-dire Le patron. Le patron le plus expérimenté. Il est toujours là, tu vois. On parle mal, on parle en bien, mais il est toujours là. Et si le papa, c'est le gros papa. Ouais. Mais ce qui est bien, c'est que le papa et le grand-papa, ils font le travail. Ouais. C'est ça le plus important. والسي معاونين على الجد والبو ولا عاوننا على الدراري الصغار الوليدات راه ضربنا الخلا سي كوميم ça fait plaisir on voit des joueurs de l'expérience راه عادل هما هادو اللي هضرنا فيها ونيفو ملي كتكون سيريو في حياتك في الصغور وفي داك الشيء اذا انت شوف تبارك الله 35 عام وانت كتبان لك بانك كتجري التيران كامل علاش هذا هو لو سيريو هو هنا فين كينفع. يمكن نقاش avec l'âge il a mûri, il a beaucoup donné ces 3 ans avec le WAC. Moi j'ai beaucoup appris avec Nakash, hein. Beaucoup. J'ai beaucoup appris avec lui parce que j'ai joué, je crois, 2 ans avec lui et je l'ai regardé chaque année, je le regardais. Il avait 33, 34 ans, mais il courait tout le temps sur le terrain. Et nous, on est jeunes, quand on le voit, on veut faire pareil que lui, tu vois. Et c'est ça qui est magnifique parce que Nakash, il est beaucoup sérieux et il m'a beaucoup apporté. Nakash, beaucoup. Ouais. يمكن نقاش واحد مثلا شكون يا جورا يا جو لعب جوج ديال لي كوب دي موند مع الرجاء مع تطوان. وي احمد راه كيصحح ليا ما تخمش دحوت هو لعب جوج ديال في الدرب اذا كيف قلنا اللاعبين كيف قال بكاري كوني عندهم ثقه كيعطيو الاطمئنان. بكاري دي جون كانوا فاش كيشوفوا النقاش اللي كبر منهم في لاج كيفاش كيجي هو الاول كيفاش كيتريني كيفاش كيجري كيفاش كيتضارب كيعطيك كيقول كتحطوا مثال قدامك صافي بليزير. كيف قلنا الفريقه الحمد لله وبوفيكس كلشي مزيان الامور واضحه وضوح الشمس نهار زمين الظروف كلها زعما الظروف كلها مواسيه هنا. اللي خاص هو باين خاص الرجوله خاص النفس خاص تقاتل خاص تدخل بالضرب باش تلعب مقابله اللي المغاربه كيتسناوها لان ليماج ديال المغرب دابا في الوداد اللي غتلعب كوب دي موند صافي بليزير نشوفوا المغرب الان بعد ما نجحنا الكوب دي موند جبناها عامين عندنا في المغرب نجحات باش نجحات بالجمهور نجحات بالحضور ديال الانديه الكبيره على الصعيد العالمي ولكن نجحات كذلك بالاداء ديال الرجاء. ما ننساوش بان الرجاء دارت فينال ديال الكوب هزت الدرابو ديال البلاد وفرحات المغاربه في العالم وعطات واحد الصوره جميله جدا لكره القدم الوطنيه. الان الوداد ملزوم عليها انها تلعب على ليماج على السمعه لان حتى الرجاء هزات لابار فوق الرجاء خاص باش توصل لهاد لابار تجتهد وتخدم وتضرب تماره. الوداد جايه لهاد الكوب شامبيون دافريك ما جاياش انها بلد منظم جايه انها بطلة افريقيا. المغرب هو الذي يمثل افريقيا في هذا الكاس. الوداد جايه باش تدافع على الصوره ديال المغرب على الصوره ديال العرب وعلى الصوره ديال الافريق. صافي بليزيغ ان الوداد تاخذ هذا الشيء كامل. شفنا حتى الوفد اللي جا ديال الوداد وفد كبير كاع الوداديين جاو الامور كلها جايه اللعابه مورا مزيان جالسين في احسن اوتيل ما نهضروش على لي زاكوتي اللي كاينه فكل شيء باش الوداد دير مقابله. غادي نلعبوا مع فريق باتشوكا ما غاديش نلعبوا ماشي فريق ديال الله وداك الشيء. فريق قوي عنده لاعبين قويين عنده لاعبين ديال الاكسبيرونس. فاش كنشوفوا هوندا البارح دابا في ابو ظبي قال لهم حنا شفنا لي فيديو ديال الوداد ونتبع الوداد خصنا نستعطوا منهم
ونحاولوا ان بن شرقي ما توصلوش الكره. بالفعل تكلم على بن شرقي وتكلم على الوداد سيرتو على لي كونتر اتاك ديالها عادل. حنا نمشيو ناخذوا فاصل اشاري ونرجعوا عندك باش نكملوا الهضره ديالنا على الادفيرسير ديال الوداد باتشوكا في الماتش ديال غدا مع الوحده. الماتش ديال الوداد مع باتشوكا الماتش الاول ديالهم في لا كوب دي موندي كلوب. فاصل مع سي محمد خربوش اللي معنا في الاستوديو هنا وعادل العمري اللي معنا مباشره من ابو ظبي. يعني يتكلم عادل وكما سمعنا البارح الديكلاراسيون ديال هوندا اللاعب المعروف لاعب الياباني اللي تيلعب دابا في فريق باتشوكا تكلم على الوداد وقال لهم حذاري من الوداد ديفونس عندهم مزيان وعندهم الكونتر اتاك مزيان. كيبان بان الفرقه دارسه الوداد سيتادير شافوا الماتشات ديال الوداد وعارفين كيفاش كيلعب. لا دابا ساهل انك تجيب ماتش ديال الوداد لان الوداد لعبات كارت فينال مع دومي فينال مع فينال. انك ساهل انك تجيب ماتشات ديالها وتعرف اللعابه ديالو كاملين. خير واش الوداد شافوا باتشوكا ولا لا؟ هذا هو اللي غادي نقدر نسول. حنا كنهضروا على نيفو البلاد ديالنا يمكن سي فاسيل، ولكن بالنسبه لباتشوكا انا اللي على حساب اللي كنعرف في باتشوكا الراي ديالي اللي شويه متواضع هو انهم كيجوا رابيد فهمتيني. هما شوف اللاعب اللاتيني معروف ولكن انا كنعرف باتشوكا يجوا رابيد. عندهم واحد ثلاثه لعابه اللي هما تقريبا اللي اجي وهما اللي كيعطيو الخبره هذوك اللعابه اللي جون تبارك الله 44 عام اللي جون اللي عندهم وتا هوندا لعب المونديال ديال 98 الكارديان بيت. هوندا شفنا الباركور ديالو في الفرق فين لعب في العالم لان استقر تما في المكسيك. اذا نورمالمون الوداد اللي خصها تفرض اللعب ديالها على البالي المكسيك. النقطه اللي مخوفاني انا هو انهم في هاد لي كومبيتيسيون ديال الكوب اللي فيها الاقصاء اللي كيكون فيها ماتش واحد ولا جوج مزيانين داو الكاس ديال كونكاكاف لعبوا اللي عندهم دابا مأهلين الفينال ديال كاس المكسيك. البطوله وسط من هاد المنافسات ما قدروش يمشيو للبلاي اوف سيتادير بانهم باقي قدامهم هاد المنافسه اللي هي الموندياليتو اللي باغيين يمشيو فيها لابعد حد. رجعوا عند ولكن ما تنساش راه كاين هما دابا كي قلتي ما مشاوش بعيد ولكن كل عام كيحاولوا انهم يمشيو. تقدر هذا العام يطيح فيه وهذا العام ولا يقدر نمشيو فيه باش نوصل لك لانه كل عام كيبغيو يفوتوا يدوزوا البريمي ماتش والدوزيام ماتش ولكن ما كيسخرش الله. ولكن يقدروا دائما اللعابه ولا النادي تيقول لك لا خاصني نفوت هذه المرحله ما يمكنش نبقى نحصل في هذه المرحله. هذا الشيء اللي قلنا رجعنا عند عادل يعني قلنا لعابه ديال الاكسبيريونس عند باتشوكا سميات كبار كيلعبوا مع المنتخب المكسيكي عندهم محترفين من عندهم اوروغوايانيين عندهم الارجنتينيين عندهم ياباني. سمعنا هوندا كيتكلم على الوداد ملي كيجبد لعابه سيتادير بانه راهم شافوا الماتشات بزاف ديال فريق الوداد ملي كيبدا يجبد لك السميات. اكيد حنا ما نخافوش على الوداد حتى ما غيكونوا داروا الفيزيوناج ديال لي ماتش عادل باش يعرفوا باتشوكا فين كاين نقاط القوه ديالها ونقاط الضعف ديالها وسيرتو مع عموته ما نخافوش عليه. شوف الناس اللي فاش كنوصلوا لهذا النيفو كنضحكوش. انا يمكن الخوف ديالي لادابتاسيون الوداد il est arrivé hier ils ont cette journée et demain le match pour s'adapter ici Imarat le décalage de 4 heures. Est-ce que ça peut peser sur le match? Bon, je sais pas trop, après ça dépend de chaque joueur, mais je pense que le temps est un peu pareil que le Maroc. Mais le décalage de 4 heures, c'est un peu difficile. Je pense que je sais pas si les joueurs ils vont pouvoir vite dormir. Ouais, c'est ça. Ouais. Et je crois qu'il y a encore 2 ou 3 heures. Non, ouais, 4 heures. 4 heures de décalage et ça va poser un problème pour dormir dans les premiers jours. Mais bon, j'espère qu'ils vont pouvoir s'adapter. Inch'Allah. وهذا هو اللي كيبين بان باتشوكا ما كيضحكوش. الناس جاو السيمانه هذه هما كيترينيو باش يلاه يتادابطاو مزيان. نتمناو بان اللعابه ديال الوداد حيدوا التليفونات حيت لا بقيتي شاد التليفون هنا والله لا نعستي غتبقى سير 5 دور تلقى 5 الصباح. كنظن بان مشكل صعيب ديال لادابتاسيون 4 سوايع. اما الجو فالحمد لله الجو زوين مع ديك الخمسه ديال هنايا فالجو كيكون معتدل ما كاينش الشمس ما كاينش البرد كاين جو بخير غيلعبوا في لي كونديسيون مزيانين ما كاينش مشكل. الخوف هو ديال لادابتاسيون. نتمناو ان اليوم يترينيو وينعسوا بكري باسكو خصهم ينعسوا بكري باش يريكوبيريو لان سي با فاسيل تضرب 8 سوايع وتجي ما تكونش ناعس وتفيق وتجي تريني ومن بعد ترجع تنعس من بعد اليوم عاوتاني لا ميم شوز اللي ما صلاو في المسجد الاكبر ديال الشيخ زايد اللي وحده التيران جوست اكوتي من التيران. الامور كلها مزيانه. فاش كنهضروا على باتشوكا فكنهضروا باتشوكا حنا قبل ما تلعب مع الوداد كلشي كيعرفها ان لعبات البارح كان معنا حسام اللاعب ديال المنتخب التونسي ولاعب ديال فريق نجم الساحل وكان لعب معاهم في الجابون
كنلعب معاهم ديجا كوب دي موند وعرف بان ديك الفريق فريق قوي، فريق اللي فريق اللي كيعرف اش كيدير، لاعب فريق محترف جا لهنا بكري، عارف بانه خصو يتادابتا، عارف بانه خصو يوجد العسل ليه ما دارش البلاي اوف. اذا عنده كوب دافريك بحال الوداد ميزاو على كوب دافريك مشات لهم كاس العرش، اخرين ميزاو على هاد كوب دي موند بوكوا با يمشيو فيها بعيد، لان كيف قلنا الرجاء هزات لابار بزاف بالتاهل ديالها الفينال ديال كوب دي موند، كلشي ولا قريب ليه. مازيمبي دارت فينال، الاهلي دارت دومي فينال، فكلشي يطمح انه بوكوا با يجي لي كونديسيون كلهم مزيانين، كلشي مزيان. فكنظن بان الوداد مقابله غدا صعيبه وصعيبه بزاف. حنا كنهضروا على 50 مي نتمناو الخير ان شاء الله. الوداد يعرف يجي للمقابله، لان الوداد كيف قال بكاري كوني كيف الناس عارفين ديفونسيفمون مزيانين، كندخلوا كنتقاتلوا كنضاربوا كنتجامعوا، ونتمنوا لي كونتر يكونوا في المستوى ديال داكشي اللي بغينا نركزوا، لان خصها تجيك محاوله جوج تقضي الغرض، مابقاوش كثروا الهضره بزاف ونضيعوا بزاف ديال لي زوكازيون. عادل بحال الفريق ديال الجزيره اوكازيون وحده قضاو الغرض، ولكن هذا هو صافي ما شفناش شي حاجه من مورا الهدف، راه ما شفنا حتى شي حاجه اخرى الجزيره قدمتها، ما خاطر كي قلتي تتقاتل وصافي لينا بغاو يخرجوا بنتيجه ايجابيه راه خرجوا بها. هذاك الشيء اللي كاين كيف قلنا الكره الحديثه دابا، الكره ما داك الشيء ديال ريزولتا ما عندنا ما نديرو به، ضربه في الشبكه ورجع زير وسد وسالينا، بقينا تابعين بوسيسيون دو باش ديناها درناها فعلناها. المهم هو الربح دوميني سي با غاني، سي نورمال. هو الربح ديال لا فوكس ديال الوداد، لا فوكس ديال الوداد انها لا تخلي لك الكره وكتعرف تلعب على الاكستيريور. كنعرف بان الوداد كتعرف تلعب على الاكستيريور، كتعرف تضارب، كتعرف تقاتل. سورتو شفناها في مقابلات لعبنا مع الفرقه ديال الجزائر، لعبنا مع سان داونز، لعبنا مع الاهلي. هذا نيفو. الان كنطلعوا لنيفو اخر، سي با لو ميم نيفو. الا فاش كتشوف الفريق ديال باتشوكا عنده 6 ديال المحترفين، ها لي زارجونتا، ها لي بريزيليان، لي شيليان، عاد هوندا، عاد الناس اللي عندهم ديال المكسيك. وحنا كنعرفوا اللاعب المكسيكي مطلوب في العالم كامل، لانه لاعب تقنيا فهو لاعب كبير، عنده تقنيات كبيره. حنا كنعرفوا اللي لاتان القوه البدنيه باش كيلعبوا، فالنيفو طلع. ما غاديش نلعبوا مع الفرق اللي قبلنا، غادي نلعبوا مع الفرق اللي كبر منا. الان شفنا الجزيره اللي دخلوا التاريخ، الجزيره دخلوا التاريخ انهم اول فريق اماراتي، اول فريق اماراتي كيدخل لهذا كيوصل لهذا النيفو، كيفوت هذاك الماتش الاول، كيفوت حيت هذاك اقصائيات. دابا غيدخلوا كارت فينال. الان الكارت فينال سي كوب دي موند، الوداد سي كوب دي موند، سي كارت فينال. هذا كيبقى دور تمهيدي. الان الجزيره دخلوا الكوب دي موند، دخلوا الاجواء ديالها. كنظن بانهم شفنا الماتش ديالهم، محاوله سد دفاع ضارب قول دار كرو ماتش، لعبه تقاتلوا. هما الان غاديين مزيان، وعندهم بوكوا با، لان اوراوا ماشي كيعرفوها وكتعرفهم وكيلعبوا معاها وكيلعبوا بيناتهم وعارفينها. حنا نلعبوا كيف قلنا نيفو اخر، لان باتشوكا بعد باتشوكا غريميو ما كاينش الضحك، النيفو طالع. اذا باش تلعب في هذا النيفو خاصك تكون توب بكاري. سي نوتر نيفو باتشوكا غريميو، سي نوتر volet, c'est pas les équipes africaines, c'est pas les équipes arabes, mais c'est un autre volet. Ouais, c'est un autre niveau, c'est un autre niveau. Comme je dis, sans sérieux, tu peux pas battre ces équipes-là. Parce que c'est des hommes, c'est des gars qui jouent très très bien au football. Et voilà, ça c'est, comme tu viens de dire, c'est des niveaux top. Donc il faut beaucoup plus de sérieux, il faut 2 fois plus de sérieux pour pouvoir battre ces équipes-là. كيف مبين زعما الميساج هاد اللاعبين كيعرفوا تلعب في الاونيفو، خصك ماشي تضرب في 2 في 3 في 4، خصك تعاونوا، خصك بزاف ديال الامور اللي يمكن حتى نقاط القوه ونقاط الضعف ديال الفريق، حيت هما غيقراونا وحنا حتى خصنا نقراوهم مزيان باش نعرفوا منين غادي ندوزوا ليهم، منين غادي نلقاو ليهم التخريجه باش نربحوا. عادل خويا كي قال لك عبد الصمد خاصك تفيق الصباح وما تسهاش. وي عندك الحق، ما خصكش تسهى، عرفتي الا سيتي خصهم يلعبوا بكري بعدا باش يفيقوا. دابا لا كي زعما حنا كنقولوا حنا باللغه ديالنا الدارجه خصك تفيق الصباح بكري، ولكن كما تنقولها كنعاودها هذه لو نيفو دو كونسونطراسيون، ما كاينش السهو، ما كاينش السهو، كونسونطراسيون. وا سي نورمال. فاش كتشوف الماتش ديال سان داونز
سهاو غير راك كورنير راك ضربات في هذا طاحت قدام الاخر والاخر كيشوف مع الاهلي سيتي غير واحد شويه دار الكره بق ضربها لك في الشبكه تعاود 20 مره ما تماركش، ولكن هذيك هي اللي تماركات. اذا خاص الواحد وخوش وصل فاش كتلعب مع اللعابه في نيفو كبير، لعابه في نيفو كبير كتجي ما كتجيش فرصه، هو كياخذ لك فرصه من عندك. اذا خاص الواحد يزير. حنا ماشي كنقول هذه الهضره باش نخلعوا الناس، مي نيفو هذا نيفو مونديال. دابا حنا هذه ما كنخلعوا حتى واحد، راه نيفو ديال اللي كاين هو هذا. لان شفنا البيوت اللي تماركوا على الوداد، ولا نرجعوا للشامبيون ديالنا، ولا نرجعوا فهمتيني كنشوفوا بين اللاعب تيقول راه ديالي وهي راه ماشي ديالو، كي قلتي حتى هذاك لاطاكون كيخطف عليه كيحيد عليه، واخا كتكون ديالو كيحيد عليه. سي نورمال. تكلمنا على اللائحه او التشكيله ديال فريق باتشوكا، كنلقاو فيها كما قلتي جنسيات كثيره، ولكن هاد المحترفين اللي عندهم اغلبيتهم عندهم تجارب كبيره. كاين اللي لاعب في الاوروب، كاين اللي لاعب في نتكلموا على هوندا بلا ما نهضروا عليه 31 عام، عنده بزاف ديال التجارب. عندهم عمر غونساليس هذا امريكاني اللي تا هو عنده لعب بزاف ديال الفراقي. عندهم جوج ديال اللاعبين شيليين واللي انترناسيونال انخيلو ساغال، وكذلك اللاعب بوتش كنشوفوا مع المنتخب ديال شيلي. خيرمان كانو ارجنتيني لعب في اوروبا ورجع. جوناثان هذا لاعب من الاوروغواي. كنلقاو لاعب اوروغواياني واحد اخر روبرتو هيريرا. كنلقاو كولومبي اللي هو خوان كاليرو. كنلقاو ارجنتيني اللي هو فرانكو خارا. هادو كلهم لاعبين الاجانب تيلعبوا في المكسيك. وهنا كيبين بان الدوري المكسيكي راه دوري اللي ماشي سهل، كيحترفوا فيه ارجنتينيين، يحترفوا فيه كاع الدول ديال امريكا اللاتينيه. هادشي اللي كيخلينا نقولوا باتشوكا راه ماشي سهل، باتشوكا راه خاص قوي. نعم عبد العزيز، باتشوكا فريق عالمي. باتشوكا راه كيلعبوا في تيران 120. الفريق الاول في المكسيك، الفريق الاول في الالقاب. راه عرفتي مشيتي الالقاب راه تخف. فريق اللي هاد اللعابه دابا كاين الفيلم ديال الامريكان، ولات دابا المكسيك قبله لهاد اللاعبين. شفنا لافا سونتر ديال فرنسا كان في مارسيل، ومن بعد مشى الدوري المكسيكي ولعب دار كوب دوروب ودار فينال وكان فرمي ميور جوور. اذا النيفو عالي، ماشي فاش كنهضروا على باتشوكا ولا كنهضروا على بعض الانديه المكسيكيه اللي كتلعب في الاو نيفو. فعرفتي بلي بيجي باش كيدوروا هاد الفراقي والجمهور اللي كاين في هاد الناس مولفين على الضغط، مولفين كيلعبوا ب 80,000 90,000 100,000، ما عندهمش اشكال. المكسيك بلد ديال الكره، بلد ديال الفوتبول. وشنا المنتخب المكسيكي فهو دائما كتلقاه كارت فينال في كوب دي موند، ودائما كيتكاليفوا، وهو اللي دا الكاس الذهبيه. ديما هما كاينين وامريكان تختار ما تكاليفاش كوب دي موند، ولكن المكسيك امبوسيبل، لا يمكن. المكسيك سي بلد ديال الكره، كيتنفس الكره. وكنشوفوا حتى في العالم كامل المكاسكه فين ما مشيتي الميريكان فاش كيلعبوا مع المكسيك في ميريكان فبحال المكسيك اللي مستقبلاهم، بلد ديال الكره. باتشوكا عالمي فرق كبير. في كوبا امريكا لعبوا 10 الفينالات وداو جوج. في الكونكاكاف في الشامبيونز كادر لا كونكاكاف 22 عرفتي شحال داو فيها في 65 71 77 93 96 98 2003 2009 2011 2015. بالله والعلم. ايوا دابا تيكونوا في الفاز فينال تيكونوا واخا هما داو 11 من 22. مي دابا كنظن بان الوداد عارفه هذا الشيء. الان حنايا في هذا العام في الوداد بطل افريقيا، ولكن فاش كنشوفوا لا جينيراسيون اللي كاينه دابا وليدات بطل افريقيا ماشي هي الطوب ديال الكره المغربيه، وماشي هي الطوب ديال لي ميور جوور. يمكن لا جينيراسيون اللي كان فيها بكاري كوني كانت احسن بكثير من هذه، ولكن هادو خداو كوب دافريك. علاش؟ لانهم جا عموته بواحد الفكر ان بزاف الناس لا ما كنفرجش لا ما كنديروش، سيروا كونوا تحشموا. فرج اخويا تاكل قتله. كاين فرج لا والو، كاين ربح غاني. هذا يعني انا ما عندك فرقه، ماشي انك غدير القاب. سي نورمال لان لي ماتش يفو لي غاني، ماشي يفو لي جوي، يفو لي غاني. انا غادي ندخل لاعب باش نتكاليفا في الدومي فينال ديال كوب دي موند دي كلوب، غادي ندخل نفرج. سير اخويا تفرج في الريال ولا تفرج في البارسا ولا بعد منا. غندخل غنضارب وغادي نخطف وغادي نضارب وغادي باش ما عطا الله وندخل نربح سالينا. ما كاينش حاجه اخرى. هذه الوقيته هذه. والوقيته ديال اش هذه؟ هذه الوقيته ديال البيضه الاسواريه.
شكرا لك عادل عمري، شكرا لك. متبع معنا من تم. غير نذكروا مستمعينا الكرام غتكون عندنا غدا متابعه خاصه لماتش ديال الوداد، غتكونوا مع